في سبيل رفع المستوى الخدمي في مجال الكهرباء وتلبية لطلبات المواطنين، أحدثت مديرية الكهرباء في حلب مكتب التصليحات المركزية لتلقي شكاوى المواطنين والقيام بإصلاح الأعطال بشكل فوري. تلبية لنداء المواطنين وسعيا نحو تقديم الخدمة الأسرع، فقد أحدث مؤخرا في محافظة حلب مكتب التصليحات المركزي، والذي يقوم باستقبال الأعطال وتلقي شكاوى المواطنين على مدار 24 ساعة، بحيث تنطلق ورشات الإصلاح مباشرة بعد تلقي الشكوى إلى المكان الذي يحتاج إلى صيانة وإصلاح أيا كان في مدينة حلب. تم توجيه الورشة بشكل مباشر بعد ما استقبلنا العطل واخذنا رقم الشكوى. تم توجيه الورشة مباشرة عن طريق مكتب التصليحات المركزي إلى منطقة الفرقان للتوجه إلى إصلاح العطل مباشرة. نحن عم نقوم بوصل خطوط نتيجة العاصفة المطرية اللي حدثت من شي ساعة، وردنا مكالمات إنه وقعت خطوط شبكة في منطقة الفرقان. توجهنا لهنيك وشفنا الخطوط الشبكة ونقوم هلا بوصلها. شغلنا والله بشوف ثاني بالمطر أول شغلة، ومين اتصل فينا يعني عطول على التليفون، وشغلنا يعني بالشوارع عطول بالليل. رجال النور على أهبة الاستعداد ليل نهار تحت الأمطار وفي البرد القارس، والهدف هو خدمة المواطن بشكل سريع حسب الإمكانيات المتاحة. الله يعطيه العافية، والله بشوفهم يعني كثير عم بصلحوا الكهرباء، الله يعطيه العافية ما عم بقصروا. والله بالليل هذيك نهار الساعة 11 بالليل سد اللهجة وصلحوا. اي والله بالمطر كمان، الله يعطيهم الف عافيه، لهم اجر واجر. انا في شركه الكهرباء عم بتعبوا كثير، والله يعطيهم الف عافيه ومشكورين كثير. والله بالنسبه لشركه كهرباء اي تصليحه بتصير يعني اي عطل مباشره يعني عم ندق لهم منهم ما في، يعني ما بتاخروا ابدا، يعني مباشره عم بيجوا. الله يعطيهم العافيه يا رب. لا بيجوا يصلحوا اي ساعه يطلبون يدقوا لهم بيجوا، اي ساعه بالليل بيجوا. ويبقى رجال النور الجنود الخدميين الأوفياء الذين بذلوا الكثير وقدموا الشهداء في سبيل الوطن، وما زالوا حتى الآن يشاركون في بنائه. قناة سما الفضائية، كنان علوش، حلب الشهباء.